ونتعداو مع أميرة في mini tendance. Alors أميرة، شنو حضرت لنا؟ عسلامة الناس الكل، اليوم حضرت لكم tendance، ماهيش tendance، اما اليوم باش نحكيو على ال look نتاع البيكا وعلى ال look نتاع مصطفى. Le point fort نتاع بيكا انها تلبس tous les styles، من asiatique ل l'indien. كل شيء، les personnages de jeux كيف ماريو. اي تصويرتك باش تتغشش. Et même Pierrot. Pierrot. اي. بالحق قداش تتبدل comme un caméléon. Caméléon. Et encore برشا des styles اخرين، mais اما يلزم منيش ننساو اللي بيكا امرأة ياسر مزيانة. محليك. ياسر مزيانة و élégante ياسر. واو، ربي يستر. واو، اوه، شو ال pose، ال pose très élégante زاده. Alors merci. هيا بتاع يا جماعة. ما كملناش، توا عنا ال look نتاع مصطفى. لا، les points forts نتاعي شنو هما؟ مصطفى زاد عنده style particulier. مصطفى tendance على الاخر، شوفوا كيفاش. حاسها باش تعمل لي الله الله على. واو. بيكا هكا دغيا. اي، ديما وراه نسخ. يا تبارك الله. يا clown، هذا كل في des types. هاي ما عنديش émission اخر. عندك فكرة سامي فهري. زاد tahitien ولا hawaïen؟ انا؟ فكرة سامي فهري. فكرة سامي فهري ال tahitien. أميرة. En fait، بالحق برافو مصطفى على tous tes déguisements. هاجي لا خنبوسك. لما نحب نعمل une dédicace très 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 spéciale à للخويا تاو تشوف عليه، حضرت له un petit texte. Alors. ايوه. Je veux te dire je t'aime mon frère. Tu es certainement le plus beau au monde mon frère. Parce que je te vois avec mes yeux et l'amour d'une grande sœur. Je serai toujours là à tes côtés même si tu me piques mes jouets. Joyeux anniversaire de 1 an Mehdi. شو بكيت ولا بكيت؟ ربي فتح. عيد ميلاد، راهو عيد ميلادي. C'est touchant أميرة. ربي يفضلكم بعدكم أميرة. أميرة، الوحدة نتاع ال rubrique نتاعك، les photos كلهم في الانستغرام نتاعو، donc قول لهم MOU خرف. بالحق كي تدخلوا على الانستغرام نتاع مصطفى تلقاو العظمة. لا، توا تلقاو كل شيء نتاع الماكلة، تحس مقارونة في قراسو. انا نسال سؤال. باش بيك. يا اخي كلكم عندكم انستغرام؟ اي. انا قديمة بالحق. ها كنت. حتى انت عندك انستغرام؟ عندهم انستغرام، تيك توك، عندهم برشا فازات. باه، توا نتعداو مع mini info مع احمد. احمد. شنو حضرت لنا السبت هذا؟ اليوم هادي باش نحكيو ثقافة عامة، عندي برشا معلومات باش نقدمها لكم. باهي، نبداو الأولى، في بالكم راهو ظوافر اليدين يطوالوا 4 مرات أسرع من ظوافر الساقين؟ عنده حقيقة. زعما خاطري تهوي. نبقاو في الطول، تعرفوا جبل ليفرست اللي هو أعلى قمة في العالم؟ إيه، نعم. كل عام يربح 4 مليمتر. كل عام يزيد يطوال. 4 مليمترات. امشي واحسبوا قد ايه باش يولي يزداد مترو. في امريكا نحن في بالنا راهو بلاد متقدمة. في بالكم راهو امريكا على 4 في باله راهو الشمس تدور حول الارض. في امريكا؟ الشعب هي كدولة دولة متقدمة، اما الشعب فيه ناس مازالوا معناها عندهم تفكير اخر. تو نحكيو على الماء وعلى المحيطات. في بالكم راهو الماء السخون يتثلج اسرع من الماء البارد؟ تعرفوها ال pieuvre الاخطبوط عندها 3 قلوب. مسكينه في عيد الحب شو يصير فيها cadeau؟ Oui. قداش من قلب دقيقة؟ 3. 3. نبقاو في حكاية القلوب. قلب ال baleine هو tellement كبير راهو شو الراجل؟ ايه tellement كبير راهو عبد ينجم يعوم في les artères نتاعها الشرايين. هذه représentation plastique مش بالحق. باهي تو نمشيو للبلدان. في استراليا هذه فما معناها une colline حضبه اسمها متكون من 85 حرف. نعرفها هذه. كمل احكي تو بعد نحكي عليها. لا اما تو نحكي عليها بعد ما يكمل. اي نعرفها نعرفها. اي مثلا عبد باش يقول لك الو بيكا انا وصلت راني وبعد يقول لك اي voilà بعد يقول لك الي ما عادش فتها. Déjà هي تفقوا معايا ولا تفقوا؟ ميرسي. عندك ولا في معلومات؟ Bravo. Merci bravo على المعلومة. انا نحب نشكر ديليس ابراكادابرا بوليريو سيرياليس. نحب نشكر الجمهور، نحب نشكر ليندكس، نحب نشكر روضة الامتياز و نادي الليل. نحب نشكر نيزر نايفر اللي في ودني توا، ونحب نشكر بيكا ومصطفى برشا. بيكا mot de la fin نبداو مصطفى. Merci beaucoup هدهود، merci beaucoup كنزة، جاد، اميره، احمد، L'équipe كاملة، L'équipe الكل. Merci l'équipe اللي هي mini show. Merci زاد ال public اللي محلاه نورنا اليوم، يعطيه الصحة. وبالحق محليها moment تعدى sympathique وكل شيء، ويعطيكم الصحة واقراوا على رواحكم باش توليو كيفينا. بيكا. Alors merci عايشكم على بالحق على l'invitation، على خاطر j'ai عديت un moment ياسر agréable مع ال public او العباد، على خاطر بالحق ils ont été remarquables. Agréable على الاخر. En fait هادي برافو، على خاطر هادي نعرفك اصغر من هكا و je suis très fière de toi. انت زاده احمد وانت زاده كنزه، خاطر j'ai vu l'évolution تبارك الله عليكم. Donc جاد وميرا زاده تبارك الله عليكم على الاخر. قداش كل واحد فيكم est différent de l'autre، قداش محليكم حاضرين vos rubriques. خاطر بيكا اول essai في mini show بلاش public بلاش كل شيء، اول حلقة اول مرة وقتها دخلنا من الراديو قلنا واو، هي وقتها هوني شجعتنا حتى مع بعضنا. C'est vrai, bravo pour ce que vous faites. Merci merci. Donc bravo انتوما الظاهرين واللي ماهمش ظاهرين ورا لك. ميرسي بيكا، مرحبا بيكم. وكيكا نكملوا الحلقة نتاعنا ونشوفونا في نهار السبت الجاي.